يكون مثي ذاك غادي توالين لوان جازل فلاون العسمان ونغار تزرارة المغربية تسنات العسمان ونغار تذويلت أول نتللي كني ثغم ثانومي تذويل تاقي تذويلتي وني تللي وكنا تفكم تكتين ونا وكنا توصلم ثغرين ون غار وجدود الجزائري عندما إلا داخل نتمورثنا فارا نتمورث. دونك أكنيك زراغ وجدود الجزائري مرة ذكوساني عدان أطاس يعني إمذان ديفغن ديم كل حريش الطلافن أفدل ذي ثمورتنا يعني أفدل وكن تفدل تسواحت ذي ثمورتنا تفدل لي حالة نتمورث أندا غيتيدير وجدود الجزائري. دونك ظلفن أفدل راه يضرو. دونك نوالا ذكوس أنا قاعد أنا كاكي يضرات شويه نفدل ذك زافوغ نتمورثنا غندا نولا فدلن اسماون لاك ذي مخان إنغلافن نتمورثنا عندان ولا لان وذاك يفدلن سوا ذا مكان كاني ناغ لان وذاك يتشمن ذي جديدن لان وذاك يسوفغن دانين ولا وذاك يطفن ذك مكان نسن. دونك نساقي نبغى نهضر غف ونغلاف أفوغليف نصحا نتوالي يعني يطاس قمذانا إدي شتكان فلاس باللي يتيدير ذي لحالة نديري ما تولا التيتر نتذويلت أغليف نصحا يوظنن. دونك نبغى نفك يعني ثمغلي ذا شو يجان أغليف قاد يلي ذي السواع ثاقي ذا شو يجان كذو ذا الجزائري ما يفاث يهلك ذا كذو ذا الجزائري يا دي جمعان أذريم يا سني وكن يعني السفغن واقي أمذان يظن غار ثمورة ثفرانين أدي ذاوي ماشي ذي ثمورة الجزائر أراد تداوين. دونك نوالا بليك يعني أغليف أنغلاف نصحة ذي ثمورتنا أما كادي ضراو في الدلاقي يطف مازال يطف أمكانيس نتا توجور إقلان يعني ذا نغلاف غف الصحة ذي ثمورتنا. دونك ذا شو ذا المعنى ينس ما إلا يخدم أين الهان ذكوين عدان. دونك بغانا ذي كمل أفريدي ديوي سيتادير ذواقي ذا ستقسين بغاد نفك ذي ثويلتنا ذا شو أي جان أغليفاقي نصحة أذي يدير أكا أكيد سيدي ركا ذي ثمورتنا. من قبل ما نكماسي سوالا نروح هاد نواليون الفيتي إدسوج دواد نوالا غرو إن شاء الله. أكن يزرايك وكذوذ الجزائري الزرف بمذان ذي ثمورتنا ماشي داين يسعان مكان ذي ثودارت بوكذوذ الجزائري خاصة كنا نتوالي لان تجمويا إككاثن غفي زرفان بمذان ذي ثمورتنا أمعنا غيا دراما إلا كران وبدل إدي التيلين ذي ثودارت بمذان الجزائري. أكن نتوالي ذ قسناكي يعدان يضرادو بدل ذي جسمة ونلاك ذي مخان إنغلفن نتمورتنا ذي مكول أحريش أمعنا أحريش نصحة أكن نزرا يلا ذ عاود ذي السنين غير ذفيريا إوكن أد يضرو بدل ذي لحالة أمشي لان سبيطارات نتمورتنا خاصة كن لان توالي باللي ولاش كرا وبدل إد يضران أمعنا غيكدو ذا جزائري تيدير ديما ذي لحالة أما كن يقارن ما إلا يوضن يون يتوقاد ذي يرزو غير سبيطار أخطار يتوقاد لحالة عندها أريلي. أنغلا في قلان مقبل ما تبدلن نسمة وننسن ذو السناقية عدان ذوينا إقلان ديما أرثورا واقيذ ماس بوضياف عبد الملك يا درا يقيم ذقوم كان أخطر يفكاد أين يلهان يوغلي فاقين صحا نغي يبدل كرا ذي لحالة نسبيطارات نتمورثنا. أكنين زراغ أتصني مجاين دي ثمورثنا سعان تزمرت لك تموسني ويلمن إوكن تفكن كرا إثمورثنا الجزائر. أطاسيك سنرولن غير ثمورا في فرانيين اسني الدين تيبورا أنداو غالان طفن إيموكان عليه. يا دراغ أين كان كوني ذي ثمورثنا ما إلا غيون يوضن ما يسعى تذريم تدير زوغر ثمورا في فرانيين ويسن أندا إلا وزرف بوكذوذة جزائري ذو غليف صحة. يا دراغ مثل سواعث نسبيطارث نتمورثنا أكا غالة تكمل. دونك ادواقي اذا استقسي يعني انت ذويلت النار ما الا غليف انصحها ادي قيم اكيل كاكي ما الا ذيك من ذي حالاكي وين يسعان تدريمت ادي يرزو غير ثمورا ثيفرانيين ادي ذاوي وين نزمير ادي قيم ذي حاله. اي تقابل نغدي لي حالة ام كيلان سبيطارات ذي ثمورتنا. غادي نكوماسي تذويل تسيول امزوارو كيفناتنا من نادي ديال يذنا غدي التليفون كثورة من نادى زول فلاك لا سمان كيما زول فلاوان زول ياسين زول ودي توالين تزارت المغربية لوانا. مرحبا يسك مناد لا سمان كولا كيتش. الله يسلمك. مناد اشو تكتينك انا؟ تنميرت إمي تخدمم السوجي شبانوا يعطيكم الصحة خاطرني تروحوا نداري وثن الحاجة يقدرن اكو الجزائريين ذا حريش نتزمر كيما يسمى حريش نتزمر ثوري تاي تزمر حريش نتزمر تداويني موضان تيوضن. كيف هي تينا كما وزري غرا على اساس الجزائريين يقوالان وستاني عدان ديوس زراعة النظام الجزائر لاشين بريفي وران باللي في الصحراء 50% فام اونسانت يصروحون ادرهون تمتاز الكوفريد 50% جو ريبيت بيان 50% دي اونسانت تمتاز شكنا ندعين قزام بالشعر ادرا اكسيتيرا. بغي غادي يونس تقتي كان ونغلاف نتزمرت يا هل ترى يتوالي تلفزيون ويتوالى راه يا هل ترى الهضور كان يتقارني الشعب نغزوخ كان يتزوخوني العباد. اي شيني مي تهضر في لاكورد اشتريان باش كني تزاوين الجزائريين دي فارا لو كان من تزريمت ايش تزاوين ورا ونسن تزريمت يتزاوين نوثنيا تزريمت يتزكير ندزكار ذي الحفلات ذي الماري وين ندتاوين شونتور ياكل لي شونتوز إبرانيين ميتاكن لي مليار ذيني ترى يداويهم الجزائري هذه يعيش الكرامة نقارنو ثني بلد العز والكرامة. أي سينا كما ما لو كان تضمن لو نومبر دو مليون لو طو يسيفنان الجامع أمقران المحمد ديال الجزائر ذويني ترى ان غران اوبيتال انشن فال دو غراس. اكزاكتومون. مالوريزمون تمورتنا يتغيظ كلشي ديال الجزائر على الروح الجزائرية. أي غار خاطر نوثنيا من مليون مقر يتروح لجدة ثمورت يتبدل امكان يتداوى على برا. ايا سينا كما باش تزرر زعما الجزائريين بلي لي بريز اون شارج يتسكن لي بريز اون شارج دو سوان باش كي تصح الى قد مش نسلتن فلان. ايا سينا كما تسمكتا الجزائريين في لو كان عدلان الجي يجزمنا بلي عندنا بار اون ايرور ميديكال روحنا من افاريس جمعنا دي الجزائريين ايسورديين ومن بعد سمي ولا باللي حان انا تنغلاف تزمر الصحة ناس انت اون شارج موضينا شكاع على الخارج تعلم باللي قبل كوماسي لوبيراسيون ليطا الجيريان نا با بيي يقيم دو مغبون ويتوالو المدعاود نهضر ندير تلفزيونات باللي راكم يهضر فيه تخدع معاه. غير تهضر كاس الغش خاطر لا حريش نتزمر اني اذا غاتكشم دار السبيطار تروح القرنك ذاوي باطل. اي شي لو كان تخدم سي صورديني يشبح اي غار ما تروح غادوزو تيسغنيت كاينين ونتعالى تيسغنيت ونتعالى لانستيزي ونتعالى القطن وتعين اشمك يغلي ياسين شكون ديون كان ذي باتنا اني ذا لو سونتر ميديكال ني يتكلفن بويد يخصني عيبانن لي زونديكابي اتروغي ذمم اي غار خاطرني وسعين اوكان مويان صورنا الميزان قارنو نتاع مان يوكني او نخدم لو بلاطر اونيكمون لو بلاطر نغي بروتيز غير غادي تهضر هكا كي سوا شتان الغش باش تعطي الغرا في كاع ديك بغانا تسيولن باسكو ديونو سيوجي تسيول العباد طاطا. Les médecins, je voulais parler juste sur les médecins et les infirmiers. Ils peuvent pas faire plus que ça, même si وخدمنا الخدمات المشاكل لن يرجز العالية لا تلاوي العالية mais la majorité, la quasi-majorité, ils font pas leur travail. أيغار وسعينا la conscience humaine. أيغار وتغير الروح الجزائرية. لو كان الروح أرومية وتلفية أتنغير إمي كل إذا مثلنا لو هذا تنتغير. هادي فكر بتساوي مثلا من هاد ثنمير تتصل شني غف وسقرت شاكي تخدمض غف تيكتي تفكيض غف تيغريد كيرد دعنيت ان شاء الله هاد سيليت الحق سكرا بوين ايدي ولا تزرارت اكاثورو كاكي ثنمير تتص من هاد هاد حد فاسيوني مثلا حمزة سيف قايد حمزة زول فلاك ملا سماينك. يسلمك. السلام عليكم. وعليكم السلام وبركاته. عليكم السلام. والسلام على قناة تمازيغ وعربا، والسلام على les journalistes وعلى la régie وعلى les journalistes، ونسيت ناصر كتشي نعم. ياسين كمثنا حمزة. ها؟ ياسين ذيك كمثنا حمزة. صحيح. سلامك. Bon شوف هاد الشيء هذا كاع اللي صرا، هذاك السبيطار يعني ماشي غير في بلاد قبائل، يعني كنت وفي des tours، tous les hôpitaux ils sont infectés، ils sont vraiment infectés. شوف تبداها، شوف من les matelas مقطعين، les matelas قدم، les lits قدم، les matelas تاع ال malades قديم، les ors اللي يتغطى بهم، les couvertures ils sont dégueulasses، ils sont infectés. الماكلة ما نهضروش عليها، حاجة pire que la caserne اللي ياكلوا فيها هاد les militaires هادي، elle est dégueulasse. فهمت؟ C'est un hôpital, normalement c'est au professeur de l'hôpital، c'est lui qui doit réclamer هادشي هذا pour le directeur اللي يحكم في l'hôpital. هو قال هادشي هادي ماشي مليحة، هادي ماشي مليحة، لازم تبدلوا، لازم ولا ما كانش il faut rénover l'hôpital ولا à démolir et reconstruire un autre hôpital. تجديد. Voilà ce que je veux dire. انا باش نشوف des appareils قدم مصدين، ils sont pas، vous avez كيما قال لك، vous avez même هذاك نتاع les seringues. يا خويا كنا بكري بالزجاج تاع الاخر، دوك يجيبوا لنا هذوما ال matière plastique، ils sont infectés، c'est chinois، c'est importé. Non، normalement ال matériel il doit être désinfecté، مغطيين، qui soit propre، soit pour la chirurgie، soit dans tous les domaines، pour le dentiste، pour tout le monde، même pour les femmes. كيفاش المرأة ترقد فوقها والراجل، وانا نقول المرأة الأخرى ترقد فوقها، الراجل هذاك يجي يشوف اجمعنا حمزة، الراجل الآخر ويشوف. اجمعنا حمزة. يا ودي y a plus d'hôpitaux. اجمعنا حمزة. Y a pas de contrôle، لازم contrôle général، oui، contrôle général. اجمعنا حمزة، سمح لاني سوالنا يتراجون الى كل يونس المتاغونيت سوا كنا ديفك تكتي نسنا ديغير ثغري نس. اجمعنا حمزة، يعطيك الصحة، ثان ميرت غف السيولينيك اروح تفاسيون. اجمعنا السعيد سي اليزي، سعيد زول فلاك لا سماك اجمع. مرحبا يسك يا سعيد. Primo حاجة tu es trop gentil. يعطيك الصحة سعيد، ثان ميرت اجمع. الصورة parce que الغاشي راه جعلن إلى قوض بليك الغاشي لا في. اكيد لا صح. يحمل حاجة كيما. صح، ذايني لاند صح، ان شاء الله كل يوم نادي فهمي ماني ساق هنا سعيد. Non mais c'est trop، tu es trop gentil، non، une minute ça suffit للغاشي بغا تهضر. ثنمرت سعيد، ان شاء الله نسيان جالس تسويق. الغاشي ولا يبغى يكسر الخيط يروح على السبيطار اللي عنده ي dégager. Bon معليش، bref، باش كيدير في ماشي حاجة du paramédical يقولوا يا سينوبا. وبرو لك les domaines مع tous les domaines، لكن ال président يجيب في ماشي حاجة ال paramédical، وبرنوك ال football يوضان، ال paramédical يوضان، كل فوق الداير فوق الداير ومع ياسين ومع ونظرة ندير الدولار ما نظرة. هذه في كرب. لا لا لا، طير ولا سيجارة تلحق في اللعيبة الصراحة. Exact. لا اللعبة كاع وما جات لهنا، جا كويس، ما جات لهنا، bon courage. كيف الكرب سعيد، تنمير تتصل لك شي في تكتينك، ان شاء الله لك كتش ثغرينك تلحق غير وكذوذ الجزائريين، ناغ surtout غير مضبرني زمرن ولا نثني خمن الحاجة، خاطر يعني اغلي فماكيد اغلي في سعنا مكان القاين ذي ثوذرث بومذان عندما إلا نروح نتفسي ونقمثنا عاشور سيل جهة تيزي وزو. عاشور زول فليك لا سمان كيما. يسلمك، يرحم والديك، السلام عليكم. والوالديك ثاني، لا ساميك اخويا. انا راه نهضر les في السبيطار تاكي. نعم. نتيني سديرو لي 18. نعم. بويغ من هذا polyclinique خدمناش ال bilan مشطوح لينا petit bilan، وفان l'appendicite من يساعد 18 يقرا lycée يساعد ال bac blanc. نعم. انا ربي الطبيب اللي يفتي ثابت بوها l'hôpital تاع الميزان، l'hôpital كاين بالقاسم. نعم. رجع لل chirurgien سميت ديبو مني اي كاف مسكين يبغى يمس يبغى يبرد ال chirurgien هنا دو سوبري غير يتربوني. ربي يسر. الناس وليدي كيهضروا ربي يوث ال drapeau نسا الناس يقد ونسارا plusieurs drapeaux ديال الجزائر سبيطار كاين يماركا كاين بالقاسم. ايوا يوبرين هنا داري تربوني. الو. انا ما قلت مثلا 10 انا. باغي غير دربوني ولاش ال chirurgien ديالنا يهلك. السور دار الميزان ريهي دار الميزان. ريهي دار الميزان با يوبرا سوشنف فكي قارو تروحو ما la région كي تروح la région كي. ما كي راونا فوالني غاشي ما إلو كان زاويغ اجي مسكوفري الحاجة كي لي لا ريسبونسابل. اجي قال كوش لا غير. والسنة اللي ما تقول ونسن والسنة اللي حنا نقولوا ونسن طبات كي نتسير. نخدم pour l'argent ولا خدم لا pour l'honneur. كيف؟ الو. نعم نعم. الو راه خدمنا لا pour l'honneur، خدم pour l'argent، c'est des corrompus الكل. ادي فكر ربي توصل مثلا 10. alors ساكن alors voilà c'est normalement دي فوق راه كاين دينا طلعني c'est normalement دي فوق. ان شاء الله. ني سادي سادي الباك كان كي يقوم نحروا غير كيلو شي je m'en fous. أمك تسير تورا les intellectuels تمورثنا الطبات تمورثنا تسير فلاسا. مثلا 10 ثانمير تصغف وسيوليني غادي فكر بشفا إمك ان شاء الله غادي فكر بشفا يموضان نسل كمال ان شاء الله غادي فا ولاد ميكاكي الصحاينس ايوا كنا ديوغال غالا كولينس هذا روح تفاسيوني مثلا احمراوه سي الجهة باتنا زلفلا كيما لا سامعيني. مثلا حمراوة وقيل يروح وسيولني مثلا حمراوة سي باتنا ان شاء الله هادي يغالو لانتا وسيولين سيوا ادي فك ثكثي نسنا وكن ادي غير ثغري نستون كما كا إذن سلا يعني يتقسيط امثاقين مثلا 10 يعني دي فكان ولا انت إدي حكانا غاف فميساكي ذي الجهة درا الميزان يا الجهة درا الميزان كفوني كيضرانا كا donc واكي l'exemple غف لي حالة نتبيطارة ذي ثمورثنا غنروح هاد نطفاسيوني مثلا رفح سي تيزي وزو رفح زول فلاك لا سما كيما. الله يسلمك الله يسلمك السلام عليكم ورحمة الله المغربية. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ثاني مارس أيما صحيت. انتم سنة فايدنا يمكن في la santé المغربية. ولا يا ربي المغرب اللي كان في la santé. Donc ça bien. المهم la grande bonne تخدم الحكومة ال pouvoir باش ي privatiser le secteur de la santé et secteur de l'éducation. اي رانا. Parce que وهي سنة ربي c'est raison économique. L'hôpital c'est la santé ماشي اللوزي ويفكي. L'éducation ديال الغلط الكاتري privatisée. L'éducation l'investissement la matière grise العيب هذيك اللعب la santé او تشرعنا غرش ديال المواطن العيب هذا غرشي. Donc نضرب البعض اللي تخدم الدولة هذا الشيء. غاشي ديرا في privé لا ما فيش. ثم بالو كانوا كان privatiser secteur public. Donc الشيء الموضوع اللي يروح على فرنسا هذيك سما ماشي هو اللي فرنسا هذه راه la maladie 100% هذه كان هذيك الشمال هذه هو اللي طبيب هذه هو اللي طبيب 50% la maladie هذه شمال donc الطبيب اللي كان هذه كانت يولي 50% la maladie راه نقول ذاك في النظام l'hôpital 100% يا ربي ما تصور يا ربي نشوف الزهري مثلا ربح ما اغسم حظ مولا شغليف يعني الى قان جام كاني ويا دانا تفكن تكتين سنتن ميرت غافوسي ولينك هذا روح تفاصيل مثلا بن عبد الله سيت لمسان زول فلاك ايمن لا سمعيني. زول السلام عليكم اخي ياسين. مرحبا بك يا بن عبد الله. يسلمك. Premièrement عندي une proposition l'administration. نعم. يعني une heure ça ne suffit pas pour tout dire. Voilà. نعم ان شاء الله. 1h30 c'est bon. ان شاء الله في المستقبل ان شاء الله نسيو نرجوها يعني ساعة ونص. ان شاء الله. Donc monsieur Yassine, la crise n'est pas pour la santé seulement. انا بالنسبة لي la crise en Algérie, elle est polyvalente. Voilà, elle est polyvalente. Donc علاش يا ياسين؟ Écoutez-moi bien, monsieur ياسين. آه نعم. حتى هاد الناس اللي راهم كاع يسمعوا فيا ونقول لهم bonsoir. علاه ما نعطيوش une place aux sociétés, le pouvoir, c'est-à-dire لازم نضربوهم، لازم نحكيو لهم الصوالح اللي ما راهوش باينين. Donc la crise تاع la santé راه باينة depuis avant 62. راحنا dans la merde, nous serons dans la merde toujours. Donc le CBFAC, مانيش عارف, la bourse des élèves, les allocations familiales, les travailleurs, la femme au foyer تخرج 40 dinars, monsieur, les immigrés, je sais pas moi, هذيك la prime اللي يعطيوها تاع 3000 دينار تاع la bourse. اخويا on en a marre. Il faut frapper une frappe anticipée. هذا. اكزم وسيولي مثلا بن عبد الله سي تلمسان، ثانميرت غف وسيولين كيما نروح نتفسيول مثلا ابراهيم سي بويرا. ابراهيم زول فلاك لا سما كيما. زول فلاك مثلا ياسين، شوف ابراهيم سي تيزي. مرحبا يا ابراهيم. سلام ياسين، يعني وكان كي صغار كان تزرات المغاربيه Alors, concernant un sujet, la santé maintenant, donc, comme tous les autres secteurs, يعني تولي le départ, donc il est صحيح. انا نروح l'hôpital نبغى handicapé غادي ياوي une maladie plus pire que تينيسا. Ça me fait vraiment mal au cœur. يعني un pays comme l'Algérie وبس انا راه un système de santé ايضا من la santé ولا. Donc ça nous fait mal au cœur. تورد les décideurs بس ما يمكن مثل فرنسا la Val de Grâce, mais malheureusement les pauvres Algériens و donc وجمرنا راه نخمم les soins. Voilà, ça nous fait mal. Exactement, oui, exactement. تيدت. Voilà, ça nous fait mal vraiment au cœur. هكا كي تموتنا اشوف بغا في الدنيا هذا كي كان. يعطيك الصحة ابراهيم، ثنميرت تصلك. ثنميرت لك ابراهيم، صحيت مثلا غف وسيولينيك. ثنميرت غف تيكتي تفكير ضروحة تفاسي والوايض واكيد مثلا صالح سي جهة نوقفوا. صالح حزوف لك، مرحبا يسك كيما. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام، مرحبا. ابراهيم هذا أجمعين إن شاء الله. يعني Le secteur de la santé, c'est un secteur en l'éducation, en l'enseignement, c'est des secteurs stratégiques. Le pouvoir fait de nous investir des secteurs guinéens de très très bien. C'est les médecins, les policiers, زعما من les hôpitaux ديال كما l'université يعني c'est 30 millions l'universitaire. Alors ça dit ils font tout pour dégrader le secteur public, ce qui est privé, ce que هنا بعد ذلك pouvoir du secteur privé خاطر ثواني ديالهم كيدفع صوتي هما اللي كيفاش على les cachets ما كاينش les rapports artificiels des hôpitaux كتطرح artificiels نمسحوا pour numériquement شغل كان ولا politique. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام، ثنميرت مثنا صالح، يعطيك صح ولا كتشيني غف تكتينك هذا روح تفسي ولا نيمتنا حميمي سي جيان ميشلي زلفلا كيما لا سامعينك. السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا يسك كيما. هذا ياسين. لا سامعك يا كيما حميد. تهدر مثلا في la santé. نعم. La santé عندنا ياسين tous les secteurs نقارن tous les secteurs ولا secteur نوغيلا يعني كما تمقد كان ministre de la santé الرود دانك كاشي باسيري ولا la rôle نتلاجو. ولا يتقدم انا ministre de la santé minimum ديال professeur de la santé. انا والله في des bricolages. سلام في طريق مع ميشي اليوم. يتوكل جولاج في زيت خاطر ما دي دالي كارون les années 50 69 سبيطار ارضو تروحوا سي وهذا توبيران دي سبيطار ناو سبيطار ميشي ديك نقانات hôpital Sainte-Eugénie. ارجو grâce au personnel les rendent hommage au personnel يتفني شويه بين كلا الحوار تروح على matériel ولاش malgré ال personnel مساكين فهمتي بشده اما des chirurgiens اما des infirmiers اما la gestion سبيطار الغالب تروح تخمم انا زعما les soins كاين ولا في les réactifs تروح ال privé تاع كلش ومن بعد كيسار l'état وسار ال privé تاع. Exactement. الوهايم كاين يرجعون درقا hommage les félicite ال personnel l'hôpital تاع الحمام. يعطيك الصحة يا demande يعني demande يعني je lance un appel aux autorités compétentes est-ce que كل les moyens سبيطارينا خاطر là un personnel très compétent هذه حاضر به. ثنمرت كما حميمي يعطيك صحة ولا كشيني غف تيكتينيك ثنمرت غف وسي ولا روح تفصي والوايض نكمتنا نصر سي دويرة نصر زلفلاك لا سماي كيما. سلوغ ما ياسين يعني ربي سولي وكذا يسمح سنو مطاف المغربية في السناف. لا سماي ولا كيتش. كي عفور يعني ربي ما ياسين. أكيد نعم سنة ياسين. وعاري الجزائر عاري الجزائر كي ينزع كل شيء سمرت يضرو. أنت غرا صفرك ما عزيز الفضة هي غرا نسلم فهما وغانا هناك تصبوتي les hôpitaux l'état وغانا نتسوق من les rendez-vous ما يسايون محسوب une opération chirurgicale l'hôpital ندولا السينا كنت يخدم على كاع ال privé وغانا نخدم double travail تصبر من تخدم l'hôpital l'état وما نخدم la clinique privée donc اللي وديك تصبوتي نخدمنا الخدمة نسن إذا أنا كميت سارد ديك شمنا في 10 في 10 ونص 11 هذه consulter موضينا هذه ساعة ناس إذا صبوت لي normalement خدام commencer 8 8 ونص كان ما كان قال commencer خدام بان وكيك تصبوتي هكذا نو فاير لكن privé ما تدخل privé بعد شهر أموضين هذه خلص ما كان قام تبجر غادي une radio de rien du tout avec 3000 دينار هذه روح أصدر rembourser 5000 ال remboursement الدواء ديال كيف كيف هذا الدواء ثورة ما يبغى ربي مثلا شي سنفان الدواء non remboursable يعني انا كيضروني la santé algérienne ما اساسا ذاك من الموضوع الكين جايبه ال contraire les informations كويدا انا كثوره يوم فريت ضاين كي نروح pour consulter باش ندخل un certificat médical physio لان نروح على البارك ناس قصرات تقسر صحتها تهضر إنا دير بار كينا كافونسي بروح هما ياسين لنا فيها la rouleau de conteneur fabriqué ناس سابور في اسبانيا ولي بنزرو هذه فكار ربي تساوي امي تساب وصاد لنا داخل وصغار علاش consulter دايما هذه فكار ربي تساوي كما حنا نصر هذه فكار ربي لهنا تسالويث اثمورثنا ان شاء الله ما راسل ذاكي يعني ديكا ميكا دنيني كان ربي يجزمرني كلش. نروح عاد نطفى السي والوايض وقيت مثلا ابراهيم السي بويره ابراهيم زول فلاك لا سماي كيما زول فلاك كيما ياسي. مرحبا يا ابراهيم. رحم والديك. والديك. تسلم فلاك تسلم موقف ندوكالي كريم. مرحبا سلامينك يا ابراهيم. رحم والديك اسلم في دي سمح لي سن تي سمح لي سن ودي سوالني الكلين. يعطيك الصحة. يا ربي مرة ندفك ربي الشفاء وسلامني كما مارتيني سان حميد محرقي في الشريف سعيد كما صلى حاكم الحاكم يركزن العالي يركل كما نصر قد يسولنا كثيرا كما ياسين الله هذاك دينا هذا الشيء قلنا ذي الخطر. نعم. إلى ما كربس الخير بعد دينا باللي l'Algérie entière السبيطار أيضا ويدي السوالنا ويدي سلن هذا الشيء الدين مثلا مسموثة كتقدوني تسعة président من كوني ضاع موضين ولا شي تاكوا كما ياسين مكورت هذيك راسم ولا شي ونشبي وراك سي مولا يعاود بالله اركز يا هذيك وريفانا ندايلا. امك شنو هذاك ما ياسين تهلك هذاك سموت تهلك كني ذاك الحال اللي دومين صبا يعني نو دومين بالك اسم داس غير ما تشاف الخاطر ولا الاسلام نقرك الاسلام دين دولة وين يتواغ ما ياسينو يمنع وشمع الدين كان يوصل حاجة وسنة كاع عمالات زين زرغ ما ياسين يهديك الكوخام من ترى لوبيتال قرار سميت السنانف يوضع لنا خمرات لوبيراسيون كنا سد لابونديسيت انا انت تسخى قالت كان يوغال تسخى يوغال ذو قراح نورمال انا انت سبيطرني اونفان غلظان ماشي لابونديسيت ذا الكولون اكسا ذا جابو في سيفرن انا نتعاود نتشري سكمنا تجاوبني رانتي تسخن ولا باش يخدم السبيطار الجزائر اي غير خاطر وين وتقرا على ديري سنة مي الكثرة وصلحنا لها شرب فيهم شرب وين السنة ما ياسين فهمت واش تجينا راه كان سنة غير ميدسان نايد باللي يخدم دي لوبيتال لو ريسبونسابل اللي طالعو تاع حنا ما ياسين يكره إيماني الطبيب يكره إيماني صمودي الديوث نتمول فيها ودي بالله غادي نجور ربي المؤمن غير ربي لك الحكومة ماكي اللي كي غير مرنا كما ياسين اش ندير ربي راه ندمر ان شاء الله. ان شاء الله كما ثنا ابراهيم غادي في ربي تساوي ان شاء الله ما تصل ذاك كما كان كا عندنا كتشيني دونك عندنا كان ربا ذي الصر ذا كان نروح نتفصيل نجمتنا سعيد سيتي زوزو سعيد زول لا سما كيما مرحبا بك يا سعيد. الحمد لله سوال فلاك كما نسا. الحمد لله. نعم لا سونتي يظن سعيد. أجمل ياسين يمكن فرق لا سونتي كاع سيني شريحة. سيني يعني دي بارتي. شريحة زوينة ياسين. المعرفة كمسلمين غادي مثلا ياسين ما تروح لوبيتال السفر بروفيسيونيل ne t'inquiète pas, je suis là. Et ben ça, j'ai عقلك الامريكان عقلك لفرنسا parce que tous les moyens sont devant toi. Exact. انا نسكنو زاليو اللي هو هنا اللي يولي الجاح ما كما ياسين. Malheureusement. اللي يولي الجاح c'est ça le problème qui se passe en Algérie. هو كاين المشكل الا تزمون مع ياسين كمسلمين. Pourquoi tout ça أسوأ الويار لفرجت تفرج ديك المعلومات ماشي نروح سيني وين أنا كدي السيد كي سال حق pourquoi vous faites ça pourquoi vous faites ça أي غروك السيد مالا أي غروك السيد مالا aucun sorte de المعلومات ne sont pas des musulmans on n'est pas c'est vrai المعلومات لا تاخذي غلا لا تاخذي كلش مي ديك الخلاص صورديال او بيتي كلش انا كلشي راه توش ميم الشعب غير ما كومبليس انا كومبليس هاد المنطقة ديالنا ولوبيتال شي دواء الى قادر رقم الى قادر رقم ما عنده رقم ما ياسين شو غير هناك تزوج ياسين والله ما صافي نقدر لوبيتال نقدر كل الدنيا. يعطيك الصحة جماعتنا سعيد أصم كان ما ولا شواليف سعيد لن يساولنا أي تراجون إلى قبل يونس المود تاغنيت سيدي في ثكثينس ثانمير ثطاس جماعتنا سعيد غفوس قرض شي تخمض هذا روح تفاصيل جماعتنا معوش سيف قايث معوش زول فلاك لا سما كيما زول فلاك ياسين زولك كان المغاربة زول الجزائريين الجزائريين والدار برا. مرحبا يسك معوش لاكيتش. Concernant عندنا تيزمر في la santé تمرتنا في عيون كماتنا انك c'est tous des corrompus اسامي كماتنا انا نشتكي زينين لا بالك un cas isolé mais انا هاد les médecins paramédical c'est des gens respectables حوش شنو هي مدن تغمد لي عيني يجلزمن les hôpitaux اليوم نسان طبيب يعني فرمليان on doit pas généraliser واللي لا قرد نزدك ما لا يون ميرسين ونزدك لا des milliers des centaines de milliers يخدموا الخدمة نسان. Le problème ماشي ديك ال problème c'est les dirigeants responsables maintenant les responsables. Les hôpitaux رشان, le matériel الى حد la prise en charge الى حد presque les hôpitaux. Alors يمكن نزرع la facture تنقالو تاع فرنسا 30 مليون اورو من هيك الدواء ديالنا الراوية. Alors نوهني ساعة من دار الدوام نوهني دوار نسند القرابة نسند أكدد الجزائري سمح ندقاس نكوني باش وين ترى نهرا le ministre على نقرو من la santé إلا الوالي بوعران نزرع la catastrophe les inondations في 18 سويت الحملة تدوار ويش الطوموبيل semaine après رنت والي ministre la santé. Alors زين كفشلون الخدمة نسد هاك خويا بالتوغال ندير responsable في مرة النهار هاك les promotions. Alors نكوني يعني شركة كومانتيك ماشي غير la santé de tous les domaines في مرة النهار maintenant الحل سمكيت نقار ديما إلا خاصنا عاود نبني من الجديد. يعطيك الصحة معاوش. ثانميرت تصل كتشيني غاف وسقر شي تخمة ثانميرت غاف تيكتينك روح تفاسيوني مثلا حميد سيتي زوزو حميد زلفلاك لا سمانك أيضا. الله يسلمك مع سيدنا زلفلاك. السلام عليكم ورحمة الله. أزول المغربية كما الآن أزول في الجزائر ثم زعما حتى مثلا الحقيقة يعني السلامي وذا مقراحة يرقرنا العلي دي سوى اللي وليش محسسن ولي تابعنا كلي ونو هكيا أول تبلي. سنمرت. يعني أنا سيدك مالكين الساعة يون وول كلا لك ديني ومستقو تاعنا ولا خاطر ثمور خاص complètement خاص complètement donc واستقبل يعني يوصل الجهة ماشي اللي كاين. Les milliardaires, les escrocs, les corrompus, les voleurs, les traîtres, les criminels, وكان ساعة Val de Grâce, ساعة les hôpitaux العالية اللي مورا l'Europe, ساعة aux États-Unis, ساعة au Canada, ساعة un peu partout, عند شنو هو الزاوي نكون ساعة سيدي ربي سبحانه ما يقبلناش المقبى. والسلام عليكم ورحمة الله. ثانميرثاك مثلا حميد يعطيك الصحة ولا كتشيني غاف وسيولينيك هاد روح تفاسيولينيك مثلا مبروك سي الجهة نورقلا زلفلاك يكمل عسلامينك. الو السلام عليكم زلف اللون. وعليكم السلام مثلا مبروك مرحبا يسي. كان بسكاكرا هو ساكن في ال secteur la santé. نعم تفضل مثلا مبروك. ايوا تسمى زعما هكذا راك دينا c'est-à-dire نتلاوى في الدولة c'est normal الدولة يعني c'est-à-dire خدمت سكاد ماشي سقارنا كاين les enveloppes سكاد ديال الارض investi الا نقص القصار ولا شي المراقبة ولا les sanctions ولا معنى ذاك même c'est-à-dire la une certaine responsabilité. نعم c'est-à-dire بلا كيخدم في secteur la santé حتى الطبيب ولا خدمة راه كني كذا حتى الفرملي في الخدمة راه كني كذا حتى القابلة وتخدم راه كني كذا يتسمى même الغاشي زعما اللي كيخدم في ال secteur la santé ça une certaine responsabilité quoi. نعم y a un autre problème تسمى ثاني غير في درنا c'est-à-dire زي يقول لك j'ai constaté une chose, j'ai constaté que c'est-à-dire même que les maternités اللي تساوي ساكن في الاول وضعف لي كيتقابل في الاول يعني ماشي même pas les musulmans. هذا شو كما شرط هنا ديسكارد ان شاء الله كرا c'est-à-dire les solutions les secteurs مرة ماشي حاجة la santé. Exactement oui ذاكي كان ثانميرت اتاس كما مبروك ثانميرت ولا كشيني غاف تيكتينك donc داش تاكيك سلامك ويدود الجزائري تالويث لهنا يعني اكو يحريشن نتمورثنا ماشي كان وحريشنا يوغلف نصحة معنا خاصة كنا غلي فاقيد يعني الحاجة يسعانا امكان القاين ذي ثوثرث بوكدود الجزائري خاطر ما كنيش قارن مولاش الصحة أين كي هو نسعوث زمردات قبل ديس دونيثيك زمردات الصحاني استدريمث اوركو امذان يزمرات يحاذر مقبل ما راد ضرو مقبل ما راد يوض يعني ومذان غار القاعة donc ذانش تاقي في يعني دنبيث ذويلت انداغ. نوالا لي كامي ذاك مساكي ثيدي ساول نكاكي عندها تفكان ثيكثيوين نغ يعني لحالات قمذانا سوا ذا ونسن نغ تواشولي نسن عندنا ولا بليك يعني ضرنتد المضرات مقرن ذا نشتاقي في غف يعني نبغى نوصل ثغري وذاك إكزمرنا تفكن أفوذنا يوقاد إكزمرنا تخمن الحاجة غفين يعني نحريشا كي الصحة نروح هاد نطف السي ويض وقد مثلا سعيد سيتي زيوزو سعيد أزول فلاك لا سماي كيما أزول فلاك سي مرحبا يسك سعيد سلمي سلمك أنعم ضيقنا أبو لمي مقل كنت مرتقي الناس كلني ورث الغير أنعم عند الجهة ورث الغير أكن غدا سكرب مدلنا نقول المخدم تسيني العام أكن غدا أنعم السلر أنعم ما يقدس لا قمتنا سعيد أنا راي مسؤولة نصبر كان ربي ملك غادي إن شاء الله ذايني كان يساعد أكمل أكون عين ربي إن شاء الله يعطيك الصحة أكون ربي إن شاء الله أجمعين إن شاء الله أتوفاس يعطيك الصحة سعيد ثاني ثلاث كيتش ذا نشتاقي كوين سلام ولا ذا كوني ربي هذه صار إن شاء الله هنروح نتفصي والوايض وقيك مثلا بن علي سي بليدة بن علي أزول فاكيك ملا سامعيني أزول مرحبا بك يا الله يسلمك. الو. نعم. Est-ce que vous parlez de نعم. يا ودي وبالبيتا تاعنا c'est des écuries. Bah, on mange même pas des dispensaires. ما عندهم والو. ما عندهم لا les draps, لا les couvertures, لا les loyers. Ils ont rien du tout. Vous dites, même une personne médicale, il n'est pas à la hauteur de faire son travail et normalement. Et on donne la preuve, Romain, il devrait on échappe le rang, il devrait, vous allez dire, on lui dit يداوي بالكوالة يداوي ما عنده لا طباع ما عنده لا دواء ما عنده لا والو في البلاد. Malheureusement, oui. Malheureusement, elle est ainsi, mais en gagnant, Inch'Allah, يعطيك الصحة مثلا بن علي سي بليدة ثانميرثا تصغف وسيوليني خاص محد كان لان وإذا كيتراجون أسن منتاغونيت سوا كنا تفكن تيكتين سنو لا نثني والسيول وايض وقد مثلا محمد سي المعاثقة زلفلا كيما ساميني. مرحبا اسكو لك محمد. يعطيك الصحة نعم. داير يحمل غطس لما كاين زعما la santé la nature يعني كلشي هذه اللي صح هكا. نعم. كاين ما كاين كاين خدام خدمه la santé. نعم. شو ولا غير المهم كي طالب وقت على surtout هكا دي ثالث. الحديث شو غير c'est-à-dire مثلا محمد. C'est-à-dire توالي غاكني ولا غادي ما ياسين قاسي la santé وزمر غير الولا وزمر غير supporter. Exactement. هكا سولا كاين حمراء كاين لا اللي ولا زعما اقل même زمر غير تعاونا. نعم ده صح. فهمني تعاونا شويه مزمره. Mais la santé هما الناس اللي تخصنا تصرف. صح. Malheureusement oui. كاين اللي تخصنا تصرف. تولي مثلا كانت من الكار كان تسوغون كان ماشي لو كان بنادم الكل ساعه ديما باش ساعه البيولوجي ديال شي شو تيجي بزو بلا لي زعما يزمر غالا j'ai défendu à plusieurs reprises mais pas dans aucun discipline. صح. Dans même aucune discipline avec un médecin tel la قرات ديال رسمي هذا بالك ولا قرا. نعم oui. فهمت. أشد اللي شو الله ديك ربي تروي ان شاء الله ذاكي كان يسالم ولا نكوني مثلا محمد. donc صح اما كاطاس قمذان نقفغانا خدمن اين الهان يطاس كسان تزمرت تموسني malheureusement وسنفكينا راه ثاغونيت يوكن يعني تسفانن اين يسعان يوكن تخدمن سنيان سن هذا روح تفاصيل وايض وقيد مثلا سالم سيتي زيوزو سالم ازول فلاك كمال سامعني. 5 فلاون ازول فلاون عطاكم الصحة في ميسيو كينون. ثاني ميرثا كما سالم صحيت. مزيان. ترى شو عاون دينا اني انا les hôpitaux كاين الجزائر. Catastrophe. امك تبغام les hôpitaux اركازن le président نا en personne يسعي confiance les hôpitaux نا يتروحون يتلاوي لفرنسا. لين لان. Exact. C'est catastrophe. الموضوع تمتازن les hôpitaux ولا شوية مقنديسن. دواوي toujours لاحد. الحاج بوناس النظافة كيف كيف ولا حد. لا ماشي الحجة أفرقها. ما مخ الدولة أين تصارف أين déclarer les budgets أتمدن les hôpitaux c'est des milliards mais كوني نتوالي ال contraire. هكا. نعم. لا نظريا ما تفعل نتفهم أنه نظريا شا سنخدم. كما سليم نعم. Les médecins algériens وخدمنا خدم انسان. وخدمنا خدم انسان. أقدر كاين يجيون ما روح l'hôpital الساعة صلاة les médecins des fois même pas des analyses, même pas des radios, directement أي كان ordonnance وها الدواء. نعم. ما soit des médecins, soit l'hôpital, soit l'hygiène ولا حد سادي شبلن يعني ماشي ال domaine كي كان la santé même tous les domaines الى الجزائر سواء تاكلاني. كما سليم يعطيك الصحة غف سيولينك ثانميرت غف تكتينك donc كاد نلحق غير ثقارة تدويلت وذاك يعني تسينا تساولن أغسمحن كان نلحق دي دهمنا يعني الوقت ان شاء الله اد نغال دي تدويلين ثياضي وكان المتاكونيتيم كل يوم دي فك تكتينس اتشكرك وذاك دي ساولن سكيمي تفديلت تفدع تدويلت الميتورا كون ويكون مثي وذاك دي قيمن يذنا ان شاء الله هذه اللي سفايدة متي تدويلتاكي ان شاء الله هذا نويم ضبرنا دي لينسلاند غيث غري بوكدودة جزائري غفين يعني نغلف نصحى خطر نغلف يسعنا مكان نغلف نصحى خطر وين يسعنا مكان القاين ذي ثوذرث بوكدودة جزائري الحقد يعني غير ثقل نتذويلتنا ونديني جاكون دي لهنا ارتيكلت نظن ما يفاوحني.